ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله بالسر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع استقبال شهر رمضان المبارك. إخوة الإيمان، نهنئ أنفسنا والمسلمين جميعا بقرب هذا الشهر العظيم، أهله الله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعز والنصر والتمكين للإسلام والمسلمين. إخوة الإيمان، من المسلمين لا يعرف فضل هذا الشهر وقدره؟ فهو سيد الشهور وخيرها. أنزل الله تعالى فيه القرآن، قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري في صحيح. وفي صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. رواه مسلم في صحيح. إخوة الإيمان، أعظم القربات في هذا الشهر العظيم الصوم، فرضه الله تعالى تحقيقا للتقوى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى في حكم الصيام: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وأما ثواب الصائمين فذاك أمر مرده إلى الله تعالى. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وللصائم فرحتان: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. رواه البخاري في صحيح. إخوة الإيمان، هذا قد عرفنا من فضائل شهر الصوم وما هي فيه من النفحات والرحمات.
فيا من أوجعته الذنوب ارفع يدك في ظلام الليل إلى الخالق عز وجل وتب إلى الله تعالى توبة نصوحا، واسأل الذي يقول بين آيات الصيام: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ومن ما يحث عليه في هذا الشهر العظيم تلاوة القرآن الكريم والإنفاق على الفقراء والمساكين، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يلقى جبريل في كل ليلة من ليالي رمضان ويدارسه القرآن. يقول ابن عباس رضي الله عنه: فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة، حين كان يلقاه جبريل ويدارسه القرآن. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، حينما يستقبل المسلم موسما يرجو غنيمته فإنه يجب عليه ابتداء تفقد عمله واجتناب الذنوب. يقول الإمام ابن رجب رحمه الله: لا يمكن التقرب إلى الله إلا بترك ما حرم الله تعالى من الكذب والظلم على الناس في أموالهم ودمائهم وفي حقوقهم، فلا يمكن التقرب إلى الله تعالى مع الظلم والكذب والغش والخداع. وكذلك إذا يرجو غنيمة هذا الشهر فليتجنب التسكع في الطرقات والأسواق في شهر رمضان والسهرات الفارغة أمام شاشات التلفاز والمسلسلات التي لو لم يكن فيها إلا إضاعة الوقت الثمين لكان ذلك كافيا في ذمها. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم، اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلاء والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واصلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.